السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدي قناتي سلامة كنال، دايرين لاباس عليكم؟ شخباركم؟ شلونكم؟ زينين ان شاء الله، اموركم تكون على خير وبخير. اليوم ان شاء الله بغيت نشارككم واحد الخرجه بسيطة المجمع هنا جديد في البحرين، واول مرة غنمشيو ليه، يعني لدرجة ان المحلات فيه يعني باقي ما فتحوش 100%، بعض المحل يعني تقريبا نقول في افتتاح تجريبي، فكيعاودوا عليه الناس هنايا الزوين وهذا، وقررت باش هذا نمشي نشوفو. فهو مجمع تايلاندي يعني بكل المقاييس، بعمارته يعني البناية مالو، بالاكل اللي كيعرضوه المحلات الداخل، بالموظفين، يعني تايلاندي 100%. فشكلو كيبين انه من زوين. قلنا ليش يعني قلت ليش لا ما شارككم هاد الخرجه البسيطة وهاد الفيديو القصير. فكيف ما كتشوفوا هنايا وصلنا لهذا المجمع، هذه البناية تاعو كيف ما كتشوفوا. ان شاء الله كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو وتستمتعوا معايا بهاد الخرجه البسيطة هذه. ودابا ما نطولش عليكم، بلا ما نطول عليكم نخليكم هذا مع الفيديو حتى تكملوه ان شاء الله. وبهذا كنكونوا سالينا الخرجه متاعنا البسيطه. ان شاء الله يعجبكم الفيديو، ما تنساوش تخليوا لي تعليق واعجاب بالقناة والاشتراك في القناة، وتشاركونا مع الاهل والاصدقاء تاعكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.